معكم قناة وصفات فدوى على اليوتيوب. وصفة اليوم مضاد حيوي طبيعي والحل اللي راح يهنيك من السعال أو الكحة الشديدة والبلغم وضيق التنفس. نجيب كسرونة أو طنجرة، المهم يكون فيها الغطاء. نحط فيها حبة بصل متوسطة الحجم مقطعة شرائح، عود كبير من القرفة، 5 أو 6 أعواد من القرنفل، ونصف لتر من الماء. نغطي الكاسرونة ونحطها على نار متوسطة، ومنذ بداية الغليان نحسب لها 10 دقائق. نطفي للنار ونضيف للمشروب ملعقة صغيرة زنجبيل مطحون، ملعقة صغيرة كركم مطحون، وملعقة صغيرة من القرفة المطحونة. نخلطهم ونغطي الكاسرونة ونخلي المشروب على الأقل ربع ساعة. نعاود نسخنه ونصفيه ونحليه بالعسل الحر أو دبس التمر اللي كنت درت لكم الوصفة في الأيام الماضية، راح نخليها لكم تحت هذا الفيديو. ويشرب المشروب ساخن ليلا قبل النوم مباشرة. جربوا الوصفة تاع اليوم وبارطاجوها، وللمزيد من الوصفات زوروا قناتي على اليوتيوب وصفات فدوى، وإلى اللقاء.